السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم؟ اهلا بيكم بالحلقة السابعة من برنامج فن هابط. انتشرت ظاهرة اخيرة، يعني تقريبا ياهو اللي يجي قام يغني على الجيش. يابا، ايش بيكم ويا الجيش هالايام؟ كلكم صرتوا وطنيين؟ لو بيكم خير روحوا حاربوا، مو قاعدين تغنون. لا وخابصين يغنون هسه هالايام على العشائر. على طار العشاير، تعالوا خلينا نسمع عشايرنا. الفريجي بني عقبه وبهادل، اهل نخوه وعلي واهل المراجل، بيضاني سبع يسطر العايل، بيضاني سبع يسطر العايل، وصفوله على حد ما ياحي. شرفك انت تشوف حركاتك؟ تشوف الحركات اللي تسويها؟ الله يطيح حظك يا اخي، الله يطيح حظ فنك. يعني بس فهمني، المخرج ضاحك عليك؟ شنو انت من دي يصوروك ما شفتهم؟ جت فيكم تميم تاكل القاع، وجت فيكم شعب اسلامها سباع. يا اخي وجهك بيكرش. بالحلقات السابقة تكلمنا على الفنان خضير هادي، طبعا من حكيت عليه كلها قبت علي. وشفت بعض التعليقات كاتبين كل شيء ولا خضير هادي. ترى مع احترامي للشاعر خضير هادي، بس هو لوقي، ما مخلي دولة ما كاتب بيها شعر، ما مخلي شخص، يمكن حتى على اوباما كاتب. راح تلطلط على سوريا. بلادك كبيرة يا سوري، بلادك كبيرة واسعة، ودير الزور تحب درعة. الله، ودير الزور تحب درعه، الله. ولك انت جابك على سوريا؟ بس قول لي شو وداك انت اصلا؟ بعدين انطرد من سوريا، قال خل اروح الكردستان اتلطلط شويه. سليمانية ويكركوك ودهاك ومعاها اربيل، كلها صرخة الصوت. هاي كردي صاير. بعدين طردته كردستان، قال خل اتلطلط يم الملك مال الاردن. شوف شلون لوتي طبلهم على معاذ الكساسبه. باسمي وباسم كل العراقيين نعزي الأردن، شعب الأردن وملك الأردن بهذا المصاب الكبير، ألا وهو استشهاد الطيار البطل معاذ الكساسبة. اوه، مصاب كبير معاذ الكساسبه. والله عيب عليكم يا لواقه، ولكم 1700 واحد من شهداء سبايكر ما حد عبرهم وجاب سيرتهم. هاي غير شهداء الثرثار وغيرهم وغيرهم، ولا واحد جاب لهم اسم. وعلى مود شخص تقلبون الدنيا؟ شو نسوي لكم؟ هي بعد خربت. تعالوا نشوف الكفر اللي دي يصير بالاغاني. وحق هذا سواد الليل، وحق هذا سواد الليل، جيت لكم وبيا حيل، جيت لكم وبيا حيل، انا التوم ويا عزرايل، انا التوم ويا عزرايل. بربكم مو حرام يقول انا التوم ويا عزرائيل؟ ولك عزرائيل ملك صالح من ملائكة الله، يعني معقول هيك تجيب اسمه وتسوي انت اخوك؟ يعني شنو انت ما تستحي؟ هو العتب مو عليك، على الشاعر اللي كتب لك الكلمات، تخليه يجيك هو ويعود تقول انا التوم ويا عزرائيل. وهسه خلونا ننتقل الى الشخصية اللي حيرتني عذبتني دمرتني. رحبوا معي بمنير العاشق. اني شفت اسمه باليوتيوب قلت لك هذا عاشق، هذا اغانيه مثل اغاني عبد الحليم حافظ، من اسمه يعني عاشق، يعني اغانيه كلها احساس. قلت بس شو طلعت غير شكل. تعالوا خلينا نشوف. صح صح قلت لانساني وبس نادي من لساني، ويلي علياني بس ابكي خلاني. انتوا سمعتوه من قال بس ابكي خلاني؟ زين ليش ترقصون؟ اذا هو بتشاكم اخي برر لي الموقف، اذا هو بتشاكم انت ليش قاعد ترقص؟ زين شنو موقع من الاعراب هذا اللي يرقص هيب هوب؟ انا حسيته منتول، يعني مو دا يرقص. لك شنو هالفشل الفني؟ تعالوا نسمع اغنيته الثانيه، اذا تعرفون اسمها يعني بصراحه تنصدمون. او مامي او مامي او مامي ضاعت ويا ايامي او مامي او مامي او مامي او مامي. صدق تحكي؟ او مامي؟ يعني هسه اذا انزل بيك poster واكتب عليه قريبا بالاسواق شكتب؟ قريبا او مامي. لا عيب شيلها. والان مع الاغنيه الحاره، الفنان القدير ابو دم حار. باردة مثل الثلج. وانا اسمر ودمي حار، قولي لي شلون افهمك، محتار وقلبي محتار. لا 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 لا. انا اسمر ودمي حار، لا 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 لا. انا اسمر ودمي حار. شنو هاي؟ هاي اغنية؟ مثل الثلج وانا اسمر ودمي حار. بس شو انت عبالك حيل مستحي ولا عبالك دمك حار؟ انت اسمر ايه، بس دمك مو حار، دمك بالقطب الشمالي. يا اخي جسمك مال اكل ونوم، جابك على الغناء؟ شو وداك؟ منو نصب عليك؟ هل هددوه؟ انا اللي خبرني هذول اللي يرقصون منين جايبهم؟ انه وقفته مال فريد الاطرش. وبنار حبك مشتعل. لا لا، هي احلى شيء بالاخير من قال اها. اها. والله يا الله، تعالوا نشوف هاي الاغنية ونرجع لكم. عم اسكت وخليها جاية ولما نحكيها ترى الدنيا لما انصار حامية حرارة. المعنى الحقيقي لكلمة وجهك بكرش. زين بس اريد اعرف الكاميرا ليش مو ثابتة عليك، بس تتحرك الكاميرا. عم اسكت وخليها جاية ولما نحكيها ترى الدنيا لما انصار. زين انت ليش هالقد متاثر من دا تغني عبالك دا تعصر؟ شوف عندي لك حل راح يفيدك ويسويك فنان. اول شيء توقف عن الذهاب الى الفواتح والاعراس، وشوية قلل من اكل الثريد، ونصيحة مني هاي الفلوس اللي تسوي بيها فيديو كليبات فاشلة روح سوي بيها عملية شفط الكرشك، وريح نفسك يا اخي، وريحني وريح المشاهد يا اخي، وجهك بكرش مو راح يطق. وهسه تعالوا نروح على هذا اللي يحب بنتم علي. بنتك عذبتني وخلتني اغني، بنتك عذبتني خلتني اغني، اون الليل كله واشكي له واقول له يا رب شلون احلى. شو متحمس انت؟ لهالدرجة ما مصدق بنفسك دا تغني؟ لا يا احلى شيء من قام يخوط بالاستكان. وهسه تعالوا نروح على عميد الاغنية العراقية، فلترحبوا معي بعبد الله العاشق. السمرة السمرة عيني السمرة ذات السمرة سوت امي عيون الخضرة. ديلا هاي عودته كبير، انا عبالي راضي شنيشل دا يغني. شرفكم مو يشبهه؟ انا الشيء راح يخبرني هو اسمك عبد الله العاشق، شو كلها صارت عشاق؟ ليش ما اسمي القناة مالتي يوميات واحد عاشق؟ وهسه خلي نروح على اغنية احمد الصياد. غسلت ايدي. بيش غسلتها؟ بالمي لو بالصابون؟ غسلت ايدي غسلت ايدي. هاي غسلت ايدك وسويت لنا اغنية، لعد لو تغسل راسك شو تسوي؟ لعد لو تنسى تسبح شو تسوي؟ يمكن هم تسوي اغنية اسمها نسيت اسبح، نسيت اسبح. طبعا منتشرة ظاهره مال الالقاب بعنوان الامير، الامير منو ما تعرفه؟ عباس الامير، جاسم الامير، صهيب الامير، حمدي الامير، سعد الحلي الامير. على طار الامير خلونا نسمع ساره الامير. عمري حبيب وخذلك والروح ورده اهديها لك، قول وامرني حبيبي وش بحياتي يصير لك، من تجي ايدك بيدي عيش وابتدي عيدي، من بين كل هاي البشر اللي يا خاص مفصلة. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حد يستغرب عمي، ترى الفلوس كل شي تسوي. إلى هنا تنتهي حلقتنا من برنامج فن هابط. إذا عجبتكم سووا لها like، وإذا ما عجبتكم سووا لها dislike. لا تنسون تسوون اشتراك للقناة على مود تشوفون كل فيديوهاتي، ولا تنسون تسوون like على صفحتي على الفيسبوك اللي اسمها يوميات واحد عراقي، تلقون الرابط مالتها لي جوا، سووا لها like على مود تتواصلون وياي أكثر وأكثر. فن هابط، فن هابط مع الأسف. Yeah. اقرا السلام، الفن اللي قاعد ينام، صاير لي مطرب وقبل كان يطير حمام. ما يفهموا شي، كل يوم هم طالعين باغنية محمله من الفشل، يا رب استر علي. حتى المستمعين هم صاروا هم شافطين، فرحانين يسمعوا هم شله تغني هابطين. كل همهم يشوفوا بنيه مرقص على ال TV، وسط البشر فقد عقله ابليس موسوس فيه. ايش اللي يصير؟ آه يا للاسف، ارجوكم اتركوا الفن العراقي الخسف. بعطيكم كل حياتي بس اتركوه، عيشوا حياتكم بثقافة بس عاد ارحموه. لو تشغلوا عقولكم انتو هسه شوية، اتركوا هالمهزلة وبس عاد تغنوا الاغنية. Yeah، فن هابط، فن يوميات واحد عراقي.